في هاد الحصة نشوفو لي ستاتيستيك، وبالتحديد غنشوفو البروغرام ديال بروميير اني كوليج. Donc vocabulaire général, définition. Donc, lorsqu'on réalise une étude statistique, on appelle ملي كنجزو واحد الدراسة إحصائية. دابا غنذكرو بعض المصطلحات اللي كنستعملو، مصطلحات أساسية. Donc كاين population ساكنة، donc une population. Donc ensemble sur lequel porte l'étude. Donc هي العينة كنطبقو عليها الإحصاء. تقدر تكون بحال واحد المجموعة من التلاميذ ولا واحد المجموعة من السكان ديال واحد الحي. ماشي ضروري يكون دائما يكون شي حاجة اللي كائنات حية، يقدر يكون ثاني شي حاجة جامدة، أشياء دي زوبجي، بحال نقولو السيارات ديال واحد الباركين. Donc individu, un individu. Donc هذا فرد، élément d'une population. Donc population هي الساكنة. دابا عنصر واحد من الساكنة كيتسمى individu، فرد. caractère. Donc un caractère، الميزة، الميزة الإحصائية. Donc le caractère statistique. Donc objet sur lequel porte l'étude et peut être qualitatif, sport pratiqué, couleur des voitures. Donc هو المعيار اللي كنصنفو به أفراد ديال الساكنة الإحصائية. Donc objet sur lequel porte l'étude، تما هو الموضوع ديال الدراسة الإحصائية، l'étude statistique. حيت أصلا ملي غدير واحد الدراسة أنت غتعتبر واحد المعيار، بداك المعيار هو لو كاركتير. Le caractère, il peut être soit qualitatif، كيفية. هاد الميزة تقدر تكون كيفية. Par exemple, sport pratiqué، بحال إلا سولنا les élèves c'est quoi le sport pratiqué par chaque élève، فهاد الحالة غيكون le caractère c'est le sport pratiqué. Ou le type c'est qualitatif، couleur des voitures. Ou bien il peut être quantitatif، يقدر هذه كيفية وهذه كمية. كمية شي حاجة اللي كنعبروا عليها بلي نومبر. On peut l'exprimer sous forme des valeurs numériques. نقدروا نعبروا عليها بأي حاجة تقدر تعبر عليها بالأعداد. أي حاجة تقدر تعبر عليها بالأعداد يعني راه كوانتيتاتيف. شي حاجة اللي غتعبر عليها بالكلمات، حيت أصلا ملي غتقول سبور براتيكي غتقول بحال فوتبول ولا باسكيتبول ولا التنس ولا. دونك هادي كوانتيتاتيف. خاص إلا كانت أعداد راه غتكون كوانتيتاتيف كمية. إلا كانت عبارة عن كلمات غتكون كاليتاتيف. دونك بوا نوت، المهم بوا راه كنقصد به ماس، الكتلة. دونك إلا بليزيور فالور، وغيكون عندها بزاف ديال لي فالور. هاد لو كاركتير اللي غيكون يا كاليتاتيف ولا كوانتيتاتيف راه يبو بروندر بليزيور فالور، عنده بزاف ديال القيم. المهم حنا دابا كنشوفو لي ديفينيسيون اون فوا ندوزو لي زيكزامبل لي زيكزارسيس وغنفهمو اكثر. الا شي حاجه ما واضحاش Donc définition. On appelle effectif d'une valeur le nombre d'individus possédant le même caractère.
كنسميو الحصيص ديال واحد القيمة ميزة دونك فالور دون فالور دو كاركتير. قيمة هذه فالور هي قيمة ولكن القيمة ديال واحد ميزة إحصائية. Le nombre d'individus possédant le même caractère, possédant la même valeur du caractère. الحصيص هو عدد الأفراد الساكنة إحصائية اللي عندهم نفس هذيك القيمة الميزة. أنا ملي قلت لو ميم كاركتير كنقصد لا ميم فالور دو كاركتير، نفس قيمة الميزة. On appelle effectif total le nombre total d'individus d'une population. Il correspond également à la somme des effectifs. وهنا شفنا هذا الفوكابيلار ديال effectif. هنا effectif total. effectif total c'est le nombre total d'individus d'une population، هو العدد الإجمالي ديال الأفراد اللي عندك في الساكنة. En même temps, il correspond également à la somme des effectifs. وهو في نفس الوقت غيكون هو la somme ديال les effectifs، هو مجموع الحصيصات. المهم les effectifs كنقصد les effectifs ديال les valeurs du caractère. دوزو دابا الفريكونس. تردد وهذا خاص الإجمالي. Donc التردد on appelle fréquence d'une valeur le nombre défini par. Donc pour calculer la fréquence il suffit de diviser l'effectif par l'effectif total. إلا بغيتي تحسب التردد يكفي أنك تشد الحاصل تقسمو على الحاصل الإجمالي. Donc à partir de la fréquence on peut calculer le pourcentage. انطلاقا من الحاصل من التردد تقدر تحسب النسبة المئوية pourcentage. On appelle mode, donc le mode, le minuel, ou bien on l'appelle aussi valeur dominante. هذه القيمة المهيمنة واخا هو ما كاينش المصطلح بالعربية. d'une série statistique. دونك المنوال ديال واحد المتسلسلة إحصائية. متسلسل إحصائية من بعد في ليزيكزيرسيس نشرح لكم هو داك واحد الجدول كنرسموه. المهم ملي كدير واحد لوتيود ستاتيستيك on doit collecter des informations des données كنجمعوا بعض المعطيات. ملي كتجمع هذوك المعطيات هذاك الشيء كتحصل عليه كيتسمى اون سيري ستاتيستيك. المهم كنمثلوها على شكل واحد الجدول بحال لو طابلو. تقدر تكون المعلومات المهم حتى لي زيكزيرسيس غتوضح الرؤيه. دونك لا فالور دو كاركتير كي ا لو بلو غران افيكتيف. دونك هنا لو مود سي لا فالور دو كاركتير كي ا لو بلو غران افيكتيف، وهي قيمه الميزه اللي عندها اكبر حصيص. نمشيو دابا لو بروميير اكزرسيس. دونك اكزرسيس 1. Donc, lors d'un contrôle, les élèves d'une classe de la première année collège ont obtenu les notes suivantes. التلاميذ ديال واحد القسم ديال الاولى الاعدادي حصلوا على النقط التاليه. دونك ها هو دابا هذا هو فوالا لو بيلون. دابا ملي بدينا كنسولو شاك élève كيلي سا نوت، كل واحد كيقول لنا وكندونو سميتو في واحد الورقه. دابا دي نقدروا نعتبروها اون سيري ستاتيستيك، متسلسله احصائيه. دونك هنايا خاصنا première chose on doit déterminer la population, le caractère, de quel type et ses valeurs. حددوا شنو هي الساكنه احصائيه على من طبقنا الاحصاء. دائما الى سولك سي كوا لا population il suffit de se demander يكفي انك غير تسال نفسك شكون هي ديك العينه اللي طبقنا عليها الاحصاء. دونك لا بوبولاسيون، دونك على من طبقنا الاحصاء في هذا التمرين.
زعما شكون هادوك اللي بدينا كنسولو. دونك هنا سي كلير سي لي زيليف دون كلاس دو بروميير اني. دونك لي زيليف نعم الفيلال بغيتي تقول شي حاجه؟ باش غنقولوا لي نوت دي زيليف ولا لي زيليف؟ فاش في لا بوبولاسيون لا بوبولاسيون غتكون هما لي زيليف، حيت شكون اللي بدينا كنسولو لي زيليف. دابا في لي نوت غيكونوا هما لو كاركتير، هما اللي بحال قلتي هو داك المعيار اللي كنفرقوا به بين لي زيليف بين التلاميذ. دابا شنو الفرق بين التلميذ والتلميذ؟ هو لا نوت. مفهوم الفيلاني؟ دونك هنا في لو كاركتير هو اللي غيكون لي نوت. دونك لي نوت دان كونترول. هنا شويه في هاد لو شابيتر بغا شويه ديال التدقيق، يعني ما تقولش على لي نوت تسكت، تقول لي نوت دان كونترول. هادشي هاد لي زانفورماسيون ديال لا بوبولاسيون لو كاركتير اغلبيه كنجبدهم غير من هاد الجمله اللي كتكون في البدايه. هنا راه فيه كلشي، قال لك لور دان كونترول لي زيليف ها لا بوبولاسيون هي. ولو كاركتير هو لي نوت ديال هاد الكونترول. Deux types. De quel type, à votre avis? Est-ce que le caractère de type qualitatif ou bien quantitatif? Qualitatif هي كيفية، quantitatif هي كمية. قلت لكم quantitatif إلا كان عندنا des nombres، qualitatif إلا كان عندنا des mots بحال الكلمات. دونك شكون اللي يجاوبني شنو سي كوا لو تيب؟ فيلالي. كوانتيتاتيف صحيح، مزيان. سي فالور. دابا نخرجوا نحددوا شكون هما لي فالور ديال هاد زعما شنو هما كاع لي ديفيرونت فالور دو كاركتير. دابا لو كاركتير سي لي نوت ياك. شنو هما كاع لي ديفيرونت نوت كون رونكونطري بوندون سيت ايتود ستاتيستيك، خلال هاد الدراسه الاحصائيه. شنو هما النقط اللي تلاقينا معهم؟ هنا ما خاصش يكون تكرار، تذكرهم بمويل. قلبي شنو هي اصغر نوت هنايا في هاد لي نومبر، اصغر نقطه 4. مزيان. سير شوفي تاني شي وحده اللي فوق منها واحد شويه. 7. 10. كاينه 10. 11. 14. 15. 18. مزيان صحيح. راه هاد المرحله مهمه، المهم ما خاصش تكون لا ريبيتيسيون، ما خاصش يكون التكرار. النقطه اللي قلتيها قولها واحد المره وصافي. حيت دابا هنا كنقول غير كنذكروا زعما شنو هما لي فالور اللي كاع تلاقينا معاهم اللي في هاد ليتود ستاتيستيك. هما فعلا هنا كاين التكرار، هنا كتعاود شي نقاط، ولكن حنا ديك الساعات حيت كنتسولوا كاين شي تلاميذ اللي جابوا نفس النقطه. كملوا. دابا هنا في لا دوزيام كيسيون قال لك كومبليتي سو طابلو. نملؤوا هاد الجدول. دونك شوفوا هادوك لي نوت اللي قالت تمويد هما هادو اللي كتبت في الجدول في لو طابلو. دونك هنا عندنا لي نوت. دونك لي فالور دو كاركتير قيم الميزه في هاد الحاله في هاد ليكزيرسيس راه هما لي نوت.
ولكن في شي اكزيرسيس اخر لي فالور دو كاركتير يقدروا يكونوا شي حاجه اخرى، غير حنا في هذا لو كونتكست، في هذا السياق فاش كاينين حنا الان راه هما لي نوت. ليفيكتيف هو لو نومبر عدد ديال التلاميذ، لو نومبر دي زيليف. لو نومبر دي زيليف نفس الشيء ثاني. ليفيكتيف في شي اكزيرسيس اخر يقدر يكون شي حاجه اخرى، لو نومبر دي فواتور ولا لو نومبر دي تيليفون، ولا حسب شنو الموضوع اللي كاين في داك الاكزيرسيس. غنحاول نلون. هنا كاين في السطر الاول ديما كنديروا لي فالور دو كاركتير، السطر الثاني لي فيكتيف، السطر الثالث لا فريكونس، السطر الرابع لو بورسونتاج. المهم في البروغرام ديال بروميير اني، اما ملي غندوزو الدوزيام اني راه كاين شي وحدين غيتزادو، كاين واحد السطر غنزيدو بين هكا لي فيكتيف ولا فريكونس. وفي هنا غنديرو لو توتال، يعني بور شاك لين اون فا écrire ici le total de chaque ligne. دونك هنا غنحتاجو باش نرجعو باش نحسبو دابا هنا الطريقه باش المهم انا راه حددت جي ديجا ديتيرميني بور شاك فالور سي كوا ليفيكتيف، حتى بالنسبه لكل قيمه ميزه حددت يد الحصيص ديالها. المهم بغيتكم نتوما تعلموا الطريقه كيفاش. المهم راه هادشي راه غير ريفيزيون، هادشي راه كنتو درتو في البروميير اني. دابا هنا باش تحدد بحال كان بغينا الفريكونس ديال 4، بغينا اسمح لي ليفيكتيف ديال 4. on veut déterminer c'est quoi l'effectif de la note 4. هنا كتجي كتشوف 4 كتبدا كتقلب على 4 شحال من مره مكتوبه لو نومبر دو ريبيتيسيون دو لا نوت 4. دونك بوفوس قالت لك 3، واخا نفيريفيو. دونك هنا خاصك تبدا، حيت راه ما خاصك تنسى شي بحال هكا 4 تغلط في الحساب ديالها. واخا الفيلان نحسبوا مجموعين نشوفوا داكشي اللي قالت بوفوس. دونك هنا واحد 4، هنا خاصك تاخد قلم رصاص وتبدا تدور على واحد 4 اخرى هنا. اي حدا دونك صحيح داكشي اللي قالت بوفوس صحيح. دونك 3 دونك كتبها. غنبدل شويه لا كولور باش ما تصابوش. دوزو دابا ل 7. يلا الفيلالي شحال العدد ديال سي كواليفيكتيف دو 7 فيلالي؟ 2 نفيريفيو. دونك ها واحد 7. المهم بعدا لا كولور اللي غنستعمل بالنسبه حيت دابا خصني نغير لا كولور باش ما يتخلطوش ليا الدوائر اللي كندير مع. دابا انت الا كنتي خدام بقلم رصاص غدير بحال هكا 4 بحال هكا دير عليها الدائره، اللي دوز ل 7 دير عليها بحال هكا واحد مربع كاغي، هكا هنا نديرو ساكل هنا نديرو كاغي باش ننوعوا الرموز. شي نوت اخرى تقدر تسطر تحت منها، شي وحده دير لها مثلث باش غير تنوع، حيت في الاخير ملي كديرها خاصك تحسب. هكا هنا 7 ها واحد 7 كاينه هنا، وحده هنا، دونك 2 مزيان. دونك فهمتوا ليدي كيفاش ياك؟ دابا انا غنجي ديريكت ونوريكم شحال لقيت في كل، وفيريفيو نتوما لا نكون غلط. دونك هادشي اللي لقيت. دونك كاينه وسيله ملي تكمل، المهم هي ماشي تاني هاد الوسيله ديال التاكد ماشي شي حاجه اللي زعما سير 100%،
يقدر يكون عندك خطا، وبهذه الطريقه اللي غنقول لك انا الان تاكد وتسحب واش صحيح، وهو رغم ذلك راه كاين خطا. المهم غير باش بحال قلتي كتاكد واحد شويه. دابا هادو خاصك الا جمعتي هادو هما لي زيفيكتيف، الا جمعناهم خاصنا نلقاو ليفيكتيف توتال، وليفيكتيف توتال الحاصل الاجمالي، وليفيكتيف توتال راه هو لو نومبر دي زانديفيدو دون لا بوبولاسيون، هو عدد الافراد الساكنه الاحصائيه. دابا افراد الساكنه الاحصائيه قلنا هما لي زيليف، يعني لي زانديفيدو سون لي زيليف. ولا سولتكم انا فهاد لا كلاس كومبيان ديليف اون، شحال من تلميذ عندنا في هاد لا كلاس، يكفي انكم تحسبوها شحال من نقطه مكتوبه حيت كل تلميذ سولنا عطانا نقطه، يعني لو نومبر دي نوت سي لو نومبر دي زيليف. دونك راه الا حسبتو المهم راه كل سطر فيه 10 ديال النقط، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لا سمحوا لي 9 في كل سطر، و9 مضروبه في 3 غتعطيني 27. دونك 27 تلميذ، دونك 27 élèves. 27 élèves يعني خصنا الا جمعنا هاد لي نومبر، المهم هاد 27 élèves راه هو ليفيكتيف توتال. سي با. دونك ليفيكتيف توتال سي 27. دونك خاص الا جمعنا هاد لي زيفيكتيف خاصنا نلقاو 27. 27 دونك 3 نجمعهم، دونك 3 plus 2 c'est 5, plus 5 c'est 10, plus 7 c'est 17, plus 5 22, plus 4 c'est 26, plus 1 c'est 20, 27. Donc la somme ديال c'est 27. دونك كيبان هادشي صحيح. علاش قلت لكم انا هاد الطريقه ماشي شي حاجه اللي هي صحيحه، ماشي هي شي حاجه اللي هي سور 100%، حيت بعض المرات كيوقع لك كتغلط، واحد كتنقصو بواحد الاخر كتزيدو بواحد، ورغم هذا كيخرج لك 27 وما غتعيقش بانه راه كاين الخطا. فهمتوا علاش قلت لكم انا هاد الطريقه شويه ماشي حاجه زعما اللي غتعطيك التاكد 100%. غنكملوا. نكتبوا هذوك لي زيفيكتيف، دوك الحصيصات. دونك 3 2 5 7 5 4. نعم الفلاني. أستاذ شنو هو ليفيكتيف كوميلي؟ المهم هذاك غنشوفوه الحصه الجايه في البروغرام ديال الدوزيام اني. هذا كيتسمى الحصيص المتراكم، كنجبدوه من ليفيكتيف. غنشوفوه الحصه الجايه. هنا لو توتال ديال لي زيفيكتيف غيكون هو 27. ليفيكتيف توتال هذا هو ليفيكتيف توتال الحصيص الاجمالي. ندوزو دابا لا فريكونس. دابا لا فريكونس قلت لكم في الكور انه pour calculer la fréquence de la valeur. واخا نسالكم دابا غير شي اسئله قبل ما ندوزو لا فريكونس. شكون اللي يحدد ليا دونك c'est quoi, donc c'est une question, c'est quoi l'effectif de 10, de la note 10, c'est quoi l'effectif de la note 10. اكتبوا المهم اللي ما باش يجاوب اوديو يكتب في الشرح. c'est quoi l'effectif de la note 10، ما هو حصيص النقطة 10. c'est quoi l'effectif de la note 10. رقيق l'effectif ماشي la fréquence، l'effectif. 5 c'est bien. رقيق جاوب 5. Donc l'effectif de 10 c'est 5. C'est quoi l'effectif de 15. C'est quoi l'effectif de la note 15. ما هو حصيص النقطة 15 فيلالي. دونك ملي سولتكم شي سي كوا ليفيكتيف دو لا نوت 15 غتجي تقلب على لا نوت 15، ها هي لا نوت 15 وشوف ليفيكتيف ديالها هو 4. غنغير شويه دابا لا كيسيون، ما نقولهاش بديك الطريقه باش غنقول لكم combien d'élèves ont obtenu la note 4. Combien d'élèves ont la note 4.
شحال ديال الكلام اللي حصلوا على النقطة 4 مويد 3. 3 مزيان يعني يقدر يقول لك سي كوا ليفيكتيف يقدر يقول لك سي كوا لو نومبر دي زيليف راه بحال اصلا في هذا التمرين راه ليفيكتيف هو نيت لو نومبر دي زيليف مزيان دوزو دابا لا فريكونس دابا pour calculer la fréquence d'une valeur de caractère il suffit de diviser l'effectif par l'effectif total الا بغيتي تحسب التردد ديال واحد القيمه تمييزه يكفي انك تشد الحاصيص وتقسمو على الحاصيص الاجمالي صافي دونك في هذه الحاله بغيتنا اون فو كالكولي لا فريكونس دو لا نوت 4 بغينا نحسبوا التردد ديال 4 دونك يكفي انك تشد الحاصيص اللي هو 3 وتقسمو على الحاصيص الاجمالي اللي هو 27 دونك ليفيكتيف ديفيزي باغ ليفيكتيف توتال غير هو هنا غالي الى كانت ليكريتور ديسيمال فيني كتبها كامله المهم الا كان بحال عندها غير دو شيفر ابخي لا فيرغول ولا 3 شيفر الا كان لي نومبر كثار بحال لي شيفر ابخي لا فيرغول هذا بحال بليزيور شيفر بليس كو 3 شيفر ولا بليس كو 4 شيفر من الاحسن التزم نعمل في لي اللي تقول لي شي حاجه في لي حسبتيها شحال عطاتنا 0,111 jusqu'à l'infini. يلا التزموا حنا غير ب 3 شيفر ابخي لا فيرغول دونك 3 شيفر سينيفيكاتيف الا قال لك شي واحد 3 شيفر سينيفيكاتيف زعما ثلاثه الارقام مرا فاصله دونك غنديرو 100 111 كم المهم شوفوا هنا بريسك ايغال تساوي تقريبا دونك هنا ندوزو لا فريكونس الثانيه دونك 2 سور 27 دونك هذه الا حسبتيها غتعطيك حتى هي اكريتور ديسيمال المهم انفيني دونك غتعطيك المهم انا راه ديجا حسبت 0,064 المهم هنا باقي 10 دقائق غنساليو شويه هنا 5 سور 27 غتعطينا 0,185 كتبها مزيان هنا نشدو ليفيكتيف ونقسمو على ليفيكتيف توتال دونك 7 ديفيزي بار 27 غتعطينا 0,259 صحيح بوفوس دونك 5 سور 27 هنا بعض المرات راه كتلاقى مع الشي فراكسيون هي اللي حسبتيها قبل يعني ما كاين لاش تضيع الوقت بحال هنايا اللي حسب هاد 5 سور 27 ها هي مقلنيت هاد لا فالور دونك 0,185 كملو 4 سور 27 عطينا 0,148 وهنا 1 sur 27 égale à environ 0,037 دابا إلا جمعنا هاد لي فريكونس دابا الحالة المثالية نورمالمون لي فريكونس إلا جمعتيهم خاص يعطيو 1 ياك علاش حيت دابا شكون هما لي اكزاكت هما لي فراكسيون اما لي زيكريتور ديسيمال راه غير دي فالور ابروشي غير قيم مقربه يعني الا جمعتي لي فراكسيون ملي كتبتي بحال هكا في الوساخ جمعتي هاد لي فراكسيون اصلا الا بغيتي تجمعهم خاصك توحد المقام هادو ياد عندهم نفس المقام اللي غدير لهم مقام واحد وغتجمع غتلقى 27 على 27 غتعطي يعني الحاله المثاليه خاصك تلقى ولكن هنا نورمالمون بحال اللي استعملنا لي زيكريتور ديسيمال ما غنلقاوش غنلقاو شي حاجه اللي قريبه بزاف من بحال في هذه الحاله الا جمعتو هاد لي زيكريتور ديسيمال غتلقاو 0,999 المهم قرا بزاف هذا راه ما كيتسماش خطا هذا شي حاجه عاديه لان اصلا حنا راه هنا ما بديناش كناخذوا لي فالور اكزاكت بدينا كناخذوا غير دي فالور ابروشي بدينا كنسبحوا في دي شيفر ما كتبناهمش دوزو لو pourcentage tout simplement il suffit de multiplier la fréquence par 100
يكفي انك تضرب التردد في 100 بحال هنا، ولكن هنا خاصك تخدم بلا فالور ديسيمال، ليكريتور ديسيمال، كتابه العشريه. دونك الا ضربنا هذا في 100 دو شيفر، دونك الا ضربتي شحال، الا ضربتي في 100 دائما دو شيفر هما اللي كيفوتوا الفاصله. بحال هنايا غير كاين هادو هما اللي غيفوتوا الفاصله، حيت جوج ارقام هما اللي كيفوتوا الفاصله ملي كتضرب في 100. دونك الا ضربنا في 100 غيكون عندنا 11,1%. هنايا 7,4%، 18,5%، 25,9%، 18,5%، 14,1%، 14,8% et 3,7%. La même chose, le cas parfait, dans les conditions parfaites. في الظروف المثاليه خاصنا نلقاو 100%، ولكن هنا راه ما غاتلقاش 100%. علاش؟ لان اصلا ما حد لا فريكونس فيه واحد الخلل بسيط، يعني حتى ما حد البورسونتاج كتجبدو من لا فريكونس، يعني حتى داك الخلل غينتقل للبورسونتاج. يعني هنا راك ما غتلقاش 100%، وانما غتلقى حاجه اللي هي قريبه بزاف ل 100%. بحال هكا في هاد الحاله غتلقاني حتى هاد لا فالور مضروبه في 100، يعني 99,9%.